السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رؤية العصفور الأسود في المنام. رؤية العصفور الأسود وكان مثل الغراب، وكان لونه مش عاجبني أو شكله مستفز، اعرف ان الرؤية بتدل على الاكتئاب وعلى الشعور بالوحدة وعلى انك شخص منعزل وانطوائي. كمان رؤية العصفور الأسود هنا بيدل على أمور غير مستحبة في حياتك، للأسف بترجعك 100 خطوة لورا. العصفور الأسود هنا وكان شكله جميل جدا وكنت فرحان برؤيته، بتدل على زوال الهموم وزوال الأحزان وعلى المشاريع اللي هتكسب منها بعد تعب وبعد أمور مزعجة جدا هتمر بيها في حياتك.